السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في قناتي ديكورات وابداعات رحاب. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نقدم لكم وصفه طبيعيه عباره عن مشروب طبيعي من الاعشاب اللي كيهنيني صراحه، وعن تجربه من البرد لاسرتي كامله، من الزكام، من كيطرد البلغم. كنتمنى انكم تبقوا معايا باش تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. نبداو على بركة الله. بسم الله. عندنا هنا كنحتاجو الثومه، يعني فص كامل ديال الثومه. عندي هنايا فليو، معلقه كبيره ديال فليو منقياه ومشمشاه. عندي هنايا الخزامه، معلقه كبيره حتى هي كنقيها، كنحيد منها العواد والحجر. يعني هاد الاعشاب كلهم خاصكم تنقيوهم. هنايا الزعتر، ماشي زعيطره، الزعتر حتى هو معلقه كبيره، حتى هو منقي ومشمش. عندي هنايا 7 الوراق ديال وراق سيدنا موسى او اوراق الغار، وعندي 7 الوراق ديال الاوكاليبتوس، وطبيعه الحال زيت الزيتون. هنايا الوصفه كيفاش غادي نديروا لها، غادي نجيب قرعه. قرعه غادي تكونوا ديجا منظفينها مزيان ديال اي منتوج بقى عندكم. ها هي كانت خاويه. غديروا هاد العبر هذا 430 غرام. هاد الشيء المعلقه معلقه، يعني 430 غرام في القرعه. كناخذ معلقه من كل حاجه في الاعشاب. صراحه هاد الوصفه كنديرها كل برد، يعني كتهنيني من الدوايات ديال الفارماسي، كتنفعنا حنايا الكبار وحتى الصغار. واحسن حاجه انها طبيعيه. هنايا كنحاول انني نعمر المعلقه مزيان من المكونات 3 اللي على شكل اعشاب. كنحطهم كاملين في القرعه. غادي نجيب دابا الثومه اللي غادي نحيدها من العود ديالها. من الاحسن تكون ثومه حمراء. غادي نجيب واحد ورق الطبخ اولا بابي كويزين باش غنحاول نمسحها. احسن حاجه انكم ما تغسلوش لا الثومه لا الاوراق، باش ما يبقاش لكم الماء وما تشيش لكم من الاعشاب الرطوبه، باش يجيكم الزيت ما يجيش فيه الماء. هادشي علاش كنفضل انني كنمسحها مزيان. غادي نحاولوا نمسحوها كامله. وبطبيعه الحال حيدوا لها ديك القشره البيضاء، يعني اللي كتكون ديجا مهزوزه كنحيدوها، ما كنخليوهاش بلا ما تقسموها بلا والو، يعني ديروها صينه، الثومه دار صينه. صافي من بعد ما كملت ثومه غادي نشد الاوراق ديال الاوكاليبتوس، غادي نمسحها مزيان باش غنحيد منها الغبره ديالها. غنمسحها ديجا هما نقيين، ولكن ضروري هيا كيف كتشوفوا معايا الورق شويه ولا فيه الغبره، يعني كنحاول نمسحهم مزيان. حتى ورق سيدنا موسى اولا ورق الغار كنمسحهم مزيان، وكنحطهم على بقيه الاعشاب في القرعه. كنحاول انا نديرهم كاملين. هما من بعد ما كملت غادي ندير دابا هي زيت الزيتون. غادي نعمر القرعه كامله بزيت الزيتون. يعني صراحه وصفه طبيعيه اللي غتنفعكم بزاف، كنتمنى انكم تجربوها. اما غادي نشوف ضروري ما نحرك القرعه باش داك زيت الزيتون يدخل في الاعشاب لتحت، لانه ما وصلش حتى لتحت في القرعه. ها هو دابا ملي كيبدا يدخل في الاعشاب كيبدا ينقص من السطح، كيبدا ينقص من النيفو اللي درتو في الاول. غادي نزيد باش ما غاديش نعمرها حتى الاخر. غنسد عليها مزيان، حاولوا ان تسدوها مزيان. دابا غادي نجيب الكوكوط. حاولوا الكوكوط ديروها اللي كتسلقوا فيها، لان هاد الوصفه هذه كتكحل الكوكوطات. غادي نجيب الماء، غنحط القرعه في وسط الكوكوط،
غادي نجيب الماء، ما غاديش نعمر عليها بزاف، يعني بحال اطرو ونص اللي غديروا ديال الماء. غتغطيو غير تقريبا ماشي نص، غير ربع ديال القرعه صافي. وغادي نسد عليها، غادي تخليوها على نار مهيله حتى تبدا تصفر، عاد باش حسبوا ليها التوقيت. صافي ملي سديت دابا الكوكوط مزيان، غادي ندير ليها الصفاره ونديرها، نشعل البوطه ونديرها فوق البوطه باش يلاه تغلى ليا. غير البوطه ما تجهدوهاش، باش هذيك الاعشاب كتاخذ الوقت ديالها في الغليان. ها هي حطيتها تتغلى. من بعد عاد باش كنحسب الوقت ديالها ملي كتبدا تصفر، يعني ما غاديش تصفر التصفيره اللي معروفه، 20 دقيقه وكنطفي عليها. ملي كنطفي ما كنحلهاش هذاك الساعه كيف ما كتشوف معايا، كنخليها حتى كتبرد. يعني انا حطيت يدي في الكوكوط باش تشوفوا ان راه بارده مزيان. كديروا ثلث ساعه طفيو على الكوكوط، تخليوها على جنب حتى تبرد الكوكوط مزيان عاد باش تحلوها. يعني تبعوا غير نصائح وان شاء الله غادي تكون وصفه ناجحه. باش كنتفاداو حتى القرعه ما تفرقعش لينا. ها هي القرعه بارده، انا حاطاها دابا لانكم كتسخونه ما غاديش نقدر نمسها. غادي نحاول دابا نحل القرعه. جاتني صعيبه، يعني غادي نجيب واحد بابي كويزين باش غادي نعاون بيه نحل. عرفتي الرائحه مع الاعشاب كامله كتعطي رائحه زوينه، وريحه الخزامه حتى هي عاطيه بزاف. هنايا انا غادي جبت لكم معلقه باش نوريكم الزيت كيفاش كتولي. هنايا بالنسبه لي انا ما تنحيداش من الاعشاب، يعني تنخلي القرعه حتى كنبغيها عاد باش كنصفي المقدار اللي بغيت. اللي بغى غادي يصفي، غادي تجيب قرعه ديال السيرو غتكون في هكا، غادي يصفي الزيت وغيديرها في القرعه ديال السيرو وغادي يستعملها بحال السيرو. انا غادي نجيب الصفاي باش نوريكم الصفاي اللي ممكن انكم تستعملوه، ما ديروش اي واحد من اللي يكون العيون ديالو كبار، باش كتفاداو ان الاعشاب يطيحوا مع الزيت، يعني يبقى الزيت صافي. هاي الصفايه اللي كنستعمل انا، يعني كيكون العيون ديالها ضيقين بزاف. غتشوفوا معايا كيفاش غادي نصفيه، غادي يهبط غير الزيت بوحدو، يعني الاعشاب كلهم غادي يبقاو الفوق. ولكن كنصيحه خليوها مع الاعشاب باش هذيك الاعشاب يزيدوا يطلقوا المنافع ديالهم. وهي الزيت كيفاش كتولي، يعني ما كتبقاش الريحه ديال زيت الزيتون، وكيبقى فيها كيولي فيها رائحه الاعشاب. ممكن انكم ديروها في هذه القرعه، ممكن انكم تخليوها مع الاعشاب، لكم الاختيار.